الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين الذي يلطف بنا بقوله ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين الذي قال لو لم يبق من الدنيا إلا يوم يبعث الله رجلا منا يملأها عدلا كما ملئت جورا. فصلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا معاشر المسلمين اعلموا أن الإسلام يعلو ولا يعلى عليه، والإسلام يغلب ولا يغلب عليه. نعم قال جل جلاله لا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. نعم أيها المسلمون هؤلاء أعداء الإسلام والمسلمين وأتباع الشياطين يريدون من المسلمين ميلا عن الحق إلى الباطل، وهم يحسدوننا هم يعاندوننا ويقولون لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا، ولكن أجاب سبحانه بقوله فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. كما أخبر سبحانه ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى. نعم أمة الإسلام والقرآن لا تيأسوا من روح الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم، حيث أمر الله به سبحانه وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أمة الرسول والقرآن أمة الرسول والقرآن كونوا مجتمعين غير متفرقين، تكونوا فائزين غير خاسرين. ولقد نادانا ربنا
بقوله يا أيها الذين آمنوا اصبروا على دين الإسلام وأحكامه والعبادات ومشاق الطاعات وعلى ترك المنكرات، واصبروا على ما يصيبكم من الشدائد والبليات، وصابروا ورابطوا أي داوموا في أماكن العبادات والصلاة. وقال موسى عليه السلام، قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. وقال موسى عليه السلام عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. أمة الإسلام والقرآن، أمرنا ربنا سبحانه بقوله واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. قال صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض فكونوا عباد الله إخوانا. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. فلا تقنطوا من رحمة الله، فالقرآن ينادينا اليوم أيضا إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم ربكم أني ممدكم. والقرآن ينادينا اليوم أيضا إن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. والقرآن يبشرنا اليوم أيضا وكان حقا علينا نصر المؤمنين، نصر من الله وفتح قريب. والقرآن يهدينا اليوم أيضا استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضلا ويزيدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. ويكفي لنا قوله سبحانه نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا معاشر المسلمين، يقول الله عز وجل مخبرا وأمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. قال النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وعلي في الجنة وطلحة في الجنة والزبير في الجنة وعبد الرحمن بن عوف في الجنة وسعيد بن زيد في الجنة وسعد بن أبي وقاص في الجنة وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. رواه الإمام الترمذي. وقال صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. ويكفي لنا في شؤون الصحابة قوله سبحانه رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. ألا إن حزب الله
عدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان وحين يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بالظالمين المفسدين الذين قد ملأوا الأرض فسادا وملأوها ظلما وبغيا وعدوانا وحسدا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا ذا العرش المجيد إنك على كل شيء قدير. اللهم آمنا في أوطاننا وآمن في أوطان جميع المسلمين والمسلمات. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين وشعائر الدين والمسلمين بالشر والسوء فاجعل شره وسوءه عليه يا ذا العرش المجيد إنك على كل شيء قدير. اللهم إنهم قد مكروا وأنت في الضلال قد مكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين والمسلمات. اللهم آمنا في أوطاننا وآمن في أوطان جميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولأعزتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق ومن ويحسن علينا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم
لعلكم تفلحون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله